السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم حبايبي متابعين قناة رضا عبد السلام. أهلا وسهلا بيكم في كل مكان، ويا رب دايما تكونوا بخير. النهاردة بإذن الله هنتكلم في موضوع مهم جدا، وهو موضوع كبس البيض. هنعرف النهاردة إن شاء الله يعني إيه كبس بيض، وأسبابه إيه، وطريقة العلاج هتكون إزاي. ده اللي هنعرفه النهاردة بإذن الله. بس في البداية يا ريت يا جماعة اللي ما اشتركش في القناة يشترك، وفعلوا الجرس عشان توصل لكم الفيديوهات أول بأول، واعملوا لايك وشير للفيديو عشان يوصل لأكبر عدد ممكن من الناس. في البداية معنى كبس البيض يا جماعة هو موت الأجنة أو الفروخ داخل البيضة. يعني موت الفروخ قبل ما تخرج بره البيضة، أو الأجنة داخل البيضة قبل اكتمال عملية النمو والخروج من البيضة. كل ده اسمه كبس البيض. كبس البيض بيكون ليه أسباب كتير، وبيكون مشاكله كتير، والنهاردة بإذن الله هنتعلم إزاي نحلها، وإزاي اللي أنا موقعش في المشاكل دي. تعالوا الأول نشوفوا شكل البيض الكابس بيكون إزاي، والفروخ اللي بتكون ميتة داخل البيضة بتكون إزاي. بسم الله. ادي يا جماعه اهو، دي مجموعه من البيض اهو، وده الفرخ اللي بيكون كابس جوه البيض. بصوا معانا كده، بسم الله اهو، شايفين يا جماعه؟ ادي البيضه اهي، وادي الفرخ اللي جوه البيضه زي ما احنا شايفين اهو. ده الفرخ مات جوه البيضه زي ما ظهر قدامنا كده، شايفين اهو. ده كبس البيض، وهو موت الفروخ داخل البيضه زي ما احنا شايفين بالشكل ده كده يا جماعه اهو. ادي البيضه اهي، وادي الفرخ لسه جواها ما قدرش يخرج بره البيضه زي ما ظهر قدامنا كده، وبيموت جواها. يا اما بيكون في السن ده زي ما احنا شايفين اهو قبل خروجه مباشره، يا اما بيكون وهو اصغر من كده في السن وبيكون لسه جنين. دي هي اشكال كبس البيض زي ما احنا شايفين اهو. الفرخ لسه جوه البيضه اهو، وفي شكل تاني بيكون هو لسه جنين برضو بيموت جوه البيضه، ما بيقدرش يخرج من البيضه. ايه الاسباب اللي بتؤدي لكده، وازاي انا اتجنب موت الفروخ داخل البيضه زي ما احنا شايفين بالشكل ده كده؟ الاسباب يا جماعه، اول سبب واشهر سبب في موت الفروخ او كبس البيض بيكون بسبب مرض معوي. ان طيور الاهالي بتاعتي بتكون مصابه بمرض معوي بيتنقل للاجنه داخل البيضه اثناء وضع الام للبيض. يعني بتكون الام مصابه بمرض معوي، فهي بتبيض. المرض ده بينتقل عن طريق فتحة المجمع للبيض، وبيخترق جدار البيضة وبيصل إلى الأجنة اللي جوه، وبيتسبب في موت الفروخ والأجنة. أشهر طبعا الأمراض ديت هو مرض السالمونيلا، وبتتنقل زي ما قلنا عن طريق فتحة المجمع والأم بتضع البيض. يبقى أنا دي أول مشكلة عندي، وهي إن الأهالي بتكون مصابة بمرض معوي. حل المشكلة ديت إن أنا هدي كورس مطهر معوي لطيوري قبل الفأس بحوالي أسبوع. وعندي كذا حاجة ممكن أستخدمها. ممكن أستخدم خل التفاح، إن أنا أدي خل التفاح لمدة 3 أيام أو 4 أيام لطيوري. هحط 5 نقط على المسقة، أو أحط 5 سم على لتر مية وأدي طيوري كلها. ده عشان احمي نفسي من الامراض المعويه. او استخدم كوليبريم بيطري، او استخدم الكوليبريم بيطري برضه. هحط حوالي 5 نقط على المسقه واستخدمه لمده 3 ايام واديه كورس لطيوري. او استخدم السيدوستين البشري مع الانتينال. هجيب نص كبسوله من السيدوستين وافضيها على المسقه، واحط معاها حوالي 5 نقط من الانتينال، واقدمهم لطيوري لمده 4 ايام. كده انا ببقى حميت طيوري من الامراض المعويه او المشاكل المعويه لو هم عندهم مشكله معويه. ده اول سبب. نيجي بقى بعد كده للسبب الثاني، وهو ارتفاع نسبه الرطوبه. لو انا الرطوبه عندي عاليه في المكان ده بيكون سبب في موت الفروخ داخل البيضه زي ما احنا شايفين كده، او موت الاجنه. وعلاج المشكله ديت ان انا بكون عندي علب بتكون شبه علب الاكل كده، بحطها في الاقفاص بتاعتي بحيث ان الطيور، واحط فيها ميه
بحيث ان الطيور تستخدم العلب دي كاحواض استحمام. الام بتبل جسمها وتخش بعد كده ترطب البيض ده، فبنتغلب على مشكله الرطوبه. او اسهل حاجه ان احنا ممكن نحط قطعه فحم صغيره داخل الاقفاص بتاعتنا، وقطعه الفحم دي بتعمل على امتصاص الرطوبه الزياده اللي بتكون موجوده عندنا في العشوش والاقفاص بتاعتنا. يبقى انا كده بحل مشكله الرطوبه، ان انا اعمل احواض للاستحمام للطيوري، او ان انا احط قطعه فحم صغيره داخل البياضه بتاعتي دي هتمتص دي الرطوبه اللي بتكون موجوده. نيجي بعد كده للسبب الثالث، وهو الافراط في استخدام الكالسيوم. ان انا بدي كورس كالسيوم بزياده للطيوري، بدي جرعات زياده للطيوري، وده يا جماعه بيجيب نتيجه عكسيه معايا. بدل ما كنت انا عايز بيض يكون صحيح وسليم، ده القشره بتاعه البيضه دي بتكون سميكه جدا، وبيكون صعب على الفرخ الصغير اللي جواها انه يقدر يكسرها ويخرج بره البيضه، فبتكون سبب في كبس البيض. ان انت بتدي كورس زياده في الكالسيوم، بتحط كميات كبيره جدا، فبتخلي قشره البيض بتكون سميكه، فده بيكون سبب ان الفرخ الصغير مش قادر يكسر قشره البيض ويخرج للخارج فبيموت. فانت لازم تلتزم بالنسب اللي احنا بنقول عليها. الكالسيوم يا جماعه هتحط 5 نقط برضو على المسقه، او 5 سم على لتر ميه، وتدي طيورك الكورس بتاعها. لو انت طيورك فيها مشاكل في البيض، ان هو يكون محبحب او يكون بيض طري، بتدي الكورس لمده اسبوع. لو الطيور بتكون ان انت بتساعدها في موسم التفريخ، هتدي الكورس لمده 3 ايام. ده بالنسبه للكالسيوم. نيجي بعد كده للسبب الرابع، وهو ضعف الفروخ. الفروخ عندي ضعيفه بسبب سوء التغذيه اللي انا بعمله مع الاهالي. انت مش بتهتم بالتغذيه الصحيحه للاهالي، فبالتالي بيكون عندك فروخ ضعيفه مش قادره تكسر قشر البيضه ومش قادره تخرج من البيضه. فلازم يا جماعه نهتم بالتغذيه الصحيحه اثناء موسم التجهيز بتاعنا، ونهتم بتغذيه الاهالي كويس جدا جدا. دي اهم نقط بتكون سبب في كبس البيض والمشاكل اللي احنا بنتعرض لها بموت الفروخ او الاجنه داخل البيض. يبقى انت لازم تهتم بالنقط اللي احنا قلناها دي، زائد اخر سبب وهو نظافه البيض. لازم تتاكد ان قشره البيضه الخارجيه تكون نظيفه كده، ما يكونش عليها اي فضلات خارجيه. في اوقات يا جماعه اما بيكون في فروخ في العش بتكون بتسيب فضلاتها على البيض، فالفضلات دي بتتجمل بتتحجر، وبيكون صعب على الفرخ الصغير ده انه يكسر قشره البيض بالفضلات اللي بتكون متماسكه ولازقه في البيضه بطريقه بتكون قويه جدا. فلازم تتاكد باستمرار ان قشره البيضه بتاعتك تكون نظيفه وما يكونش عليها اي فضلات من فضلات الطيور، وتاكد انها باستمرار تكون نظيفه، لان الفضلات دي بيكون ليها ضررين. الضرر الاول ان فعلا الفروخ بتكون مش قادره تكسر قشره البيضه بسبب قوه الفضلات اللي عليها، والسبب الثاني ان الفضلات ديت لما بتتراكم على البيضه بتمنع وصول الاكسجين داخل البيضه، فبتتسبب في موت الاجنه والفروخ. يبقى دي اهم نقط احنا قلناها النهارده باذن الله، ان انت تهتم بالتغذيه السليمه لطيورك، تبتدي تستخدم الكالسيوم بطريقه متوازنه. عايز تتغلب على مشكله الرطوبه العاليه، هنحط قطعه فحم صغيره في العش بتاعك، يا اما تحط علبه فاضيه يكون فيها ميه ونستخدمها كحوض استحمام للطيور. واخر حاجه وهي ان انت تبتدي تدي كورس مطهر معوي لطيورك. الاسباب دي كلها يا جماعه دي باذن الله هتحميك ان انت تتعرض لمشكله كبس البيض وموت الفروخ والاجنه داخل البيض زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهي. وفي اخر سبب معانا وده بيكون ضعيف شويه، وهو بسبب قله خبره النتايه. النتايه بيكون اول عش ليها، فما بتعرفش تحضن على البيض بتاعها كويس، ما بتعرفش تقلب البيض بتاعها كويس، فده برضو بيكون من ضمن اسباب كبس البيض، بس ما بيكونش سبب رئيسي زي بقيه الاسباب اللي احنا ذكرناها في البدايه. دي اهم النقط والاسباب اللي بتؤدي لكبس البيض. يا رب اكون قدرت اوصل لكم المعلومه وتستفيدوا بيها. يا ريت يا جماعه اللي ما اشتركش في القناه يشترك وفعلوا الجرس عشان توصل لكم الفيديوهات اول باول، واعملوا لايك وشير للفيديو عشان يوصل لاكبر عدد ممكن من الناس. واشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.